مساء النور البنات والاولاد والسيدات والسادات والرجال كذلك كلكم. مرحبا بكم معنا اليوم، vlog جديد ونهار جديد. اليوم عندنا الحد وخارجين انا وصفاء والوليدات. خرجنا على غفلة بصراحة، si وقلنا نصوروها عليكم، نصوروها. علاش لا، مادام كاينين les soldes. si déjà بداو، باقي ما خرجناش نشوفوا. اول نهار مشى لينا السبت ما خرجناش فيه. اول نهار كيكون صراحة عامرة الدنيا بزاف. دابا لقيتونا غاديين لفيلا نوفا، واحد البلاصة عندنا هنايا فيها بعض البوتيكات، ماشي كلشي. غادي نشوفوا هادوك البعض شنو فيهم وشحال بادين بدير les soldes، حيت كاين بعض المرات des boutiques اللي كيبداو من 50% من اول نهار، وكاين اللي كيبداو 30% وهما غاديين. خليكم معنا تكتشفوا les soldes. هنا البنات وصلنا. دابا اذن عندنا المغرب، الاجواء ديال الاضواء الليلية، نديرو دويره خفيفة. هنا كاينه غير كازا في هاد الفاس، و سكاربي اند سكاربي وفيز، وكاين هذاك كينغ سبور اند ستايل، هذاك زوين حتى هو. وهذه صفاء. تشاو. نشوفوا شنو دايرين، واش كازا دايرة. احنا كتحمقنا كازا، نشوفوا واش كاين شي جديد، واش كاين شي solde يستحق، واخا ما كاينش فلوس. نشوفوا وفيز دايرين 70%، نشوفوا. هنا البنات بدينا بسكاربي سكاربي، دايرين المهم بين 30 حتى 50، 30%، 50%. هنايا غادي نبداو بديال الدراري الصغار. لقيتي شي حاجة صفاء؟ هادو زوينين زوينين فيهم هادو بعدا على الاقل جلد ب 40 30% في la casse. هما البنات هما جلد غير من الفوق والو، كاينش لداخل. المهم نظرة شاملة البنات، ملي لقينا شي حاجة مهمة وتستحق انها تصور غادي نصوروها لكم. هذا البنات les bottes ديال العيالات الكبار دايرين فيهم 50%. بالحق خصكم ديما تقراو، حيت كيكونوا مخلطين بين جلد، كيكون مثلا جلد غير من برا. حاولوا انكم تاخذوه من برا والداخل كيكون زوين، كتقراو شنو فيها. بحال مثلا هذا كتبين بانه كاين فيه هذيك اللي كتكون هذيك العلامة هنايا جلد فوقانيه كاع، واللي كتكون مع شكل مكعب بلاستيك، يعني هذا جلد غير من الفوق، داخل برا كاين بلاستيك. كاين حتى هادو عاوتاني، يعني كتشوفوا باش حتى واش يستحق داك الثمن ولا ما يستحقوش. الا كان كله جلد طبعا 40 اورو راه كيكون رخيص شوية. بحال دابا هذا 60 اورو 50%، ما دايرينش فيه واش جلد ولا كاينش فيه ديك العلامة. المهم هادو اللي طوال شوية دايرين غير 30%، وهادو كاملين اللي بحال شكل كاط وطالعين شوية بالسيور sportif كيجيو دايرين لهم 50%. بنات هاد الجاكا اللي يلاه خارجين دابا شفتوهم كتحمق، ولكن دايرين فيها غير 30% وسخونه سخونة بزاف. الثوب ديالها يلاه 30%، كطيح 70 اورو البنات، خليوها تتولي 70%. تتولي 70% باش انا عزيز عليا نشري في 70% الصراحة، باش اكيد ما كتسميش ضعتي ولا تقوالبتي. كاينين عندهم les marques مختلفين، يعني جايبين من جميع les marques. زوين هذا السراول ديال السيرفيتات البنات، هذا ديال اونلي ب 34 فيه تخفيض 30%. زوين صراحة، خاصني شي واحد نخرج هكايا خفيف. اي حتى انا كنبغيهم اللي شحال زوين. مع الفوقانيه ديالو si ماشي معاه طبعا في الثمن، si ولكن 40 اورو 30%. هاد الشكيلات اللي خارجين اصلا دابا لا في السيتات ولا في هكا، عجبتني بزاف فنيونه. كاين شي حاجة ما كتعجبناش انا وصفاء. كاين التريكو تا هو زوين فيه هاد اللوينات كيحمق، ما عرفتش شحال دايرين له 30% ديال اونلي تا هو. هادو كلهم 30% صراحة زوينين، ولكن بشحال غيطيح؟ شحال كان بعدا؟ ما باينش الثمن، ما كاينش الثمن. حتى هادو عاوتاني شوفي بحال السراول classe classe و sport كيحمقوا، كتلبسيهم classe و sport. هادو اللي دايرين فيهم 50%، شوفي واش فيهم شي حاجة بياسه زوينة. نشوف ما طويلش قصير. خسارة البنات، هذا زوين بزاف قصير. انا كنفضل القطن البنات احسن من الصوف. الصوف هنايا ما كتستغليش، لان الا لبستيه ودرتي فوق منه الجاكيت كتسخني بزاف. في المحلات اللي بحال هكا دابا هما مسخنين ما شاء الله. ضروري تصيفي من التحت باش تدخلي. باش تلبسي به بوحدو ما يمكنش. alors كنفضل القطن هكا، القطن حتى في الاماكن، في ال restaurants هذا. si هادو ب 50%. نشوفوا فيهم شي حاجة، داكشي علاش 50%. ما فيهم شي حاجة. لقاتو صفاء. هذا التويب ديالو صراحة في هادو هما اللي كيجيو تحت كباب بارد، فيه 50%، كيطيح ب 15 اورو. زوين، طويل وطويل من اللور، طويل من اللور وقصير من القدام. سالينا من سكاربي عند سكاربي، ما خدينا والو، ما بغيناش نتسرعوا تنشوفوا وما كاينش شي solde كبير. غالبا الحاجات اللي دايرين فيهم 50 كتلقاي فيهم اصلا بلاستيك مخلطين كيف قلت لكم. دابا غادي ندخلوا لكازا نشوفوا المعينات. انا صفاء حنا كنحماق على المعينات si كاع النساء. وجابوا واحد اللون موف، شفتو داك النهار موف، يا موف. دابا نظره شاملة ومن بعد غادي نوريكم نظره مدققه. مدققه كيبان ليا 50 و30 ليها. شوفي شوفي، يلا زيدي نكتشفوها. ديالو هاد ال partie ديما كنتفائل بها انا وصفاء. علينا dédicace للرجاء، رجاء كانت معنا واحد العام، ديك العام فاش كانت، العام اللي فات كانت معنا رجاء وشافت خدات حاجات من هنايا، حاجات من هنا كانوا 70% بالحق. ديك الساعة جينا في الاخر حنا في البلاصة اللي خديتي من هذاك العيبات انت وسعاد ديك العام اللي فات. هذه نيت بحال اللي عندي si، بحال اللي خديتي داك العام si، زوينين عندي في الطواليت، زوينين البنات. هذه عجبتني هاد الشجرة، هذيك زوينة تجيك مع اللون اللي عندك. 5 اورو يعني دابا 5 اورو عاد وعلى حسب شحال دايرين فيها حاجة ticket، على حسب ال ticket اللي دايرين. شمن نقطة دايرين فيها؟ تسولي ما دايرينش. كيبان لي انا ناصا هادي ديري فيها accessori ولا شي حاجة كتسحب. او che bellissima، حطيها يا حط بنوت. شفت البنوت هي كتفهم تبارك الله في الديكور. هاد الدراري الصغار دابا طالعين ما شاء الله عليهم. اباجوره بالشمع، شتيها ولا ماشي شمع؟ هادي شمعة. ما كاينش بزاف صراحة الحاجة. البنات واحد اليد عجبتني باش تحطوا فيها هكايا خواتم ديالكم في بيت النعاس. كاينه هادي ماشي طويلة زوينة ب 4 اورو، زيدي ديري فيها 30%. غطيح رخيصة، غطيح رخيصة. تادي تقدري تطيح ب 2 اورو 50. تادي تحطوا فيها الخواتم 3 اورو حتى هذه كتحط فيها الخواتم زوينة، فيها هنايا وكتحطوا حتى في السوارت هذه فنيونه. حتى هذه زوينة عجبتني، هذه 7 اورو ولا 30. هذه ال accessori زوينة، الشجرة في نفس الوقت مراية si، ها هي كتحطوا فيها هنايا. المهم باقي ما دايرينش هاد شي تخفيض صراحة، حنا كنجيو من بعد هذه السوارت كيديروا 70%. شهر 2 عاد كناخذوا زوينين صراحة. هنايا دابا نظره شاملة، هاد les box زوينين صفاء التنظيم، واو عاد خاصيني. وهادي مع ديك الاناناس اللي هي شحال زوينة تيديروا فيها التخفيض، تحطيهم في هادو، تحطيهم في البيت النعاس او تحطي فيهم قطن، تحطي فيهم les accessoires. انا هاد الايامات حماقه على les box، خاصني les box صراحة غاليين كيغليوهم. هادشي ديال التنظيم كيكون زوين. نشوفوا طبله فيها والو، ما منظماش باقي ما قادوهاش. اجي نشوفوا الطبلة ديال البنات. كاينه هاد الطبلة. فكرتيني هذوك اللعيبات اللي عندي اللي ناقصين. ناقصين ماشي هادو. non البنات كنت خديت هادو صراحة ما صالحينش، zéro فريه مع اول قيصه طاحوا هادشي كلشي تنطرو كاملين هادوك العقيق. المهم هادي طبله بسيطة دايرين فيها. كاينه هاد الطبلة الاخرى ديال الشموع زوينة كبيرة. ديال البنات ديال الماء زوينة كبيرة هذه. دابا البنات هنايا خارج الكحل كيف كتشوفوا، كاين هيدورات في الكحل، هادو دايرين ليهم 9 الاورو، لكن زوينة هكايا الرطبة. كاين هادو ديال البزار حتى هما في الكحل. كاين الطاجين ها هو زوين هذا، واو كبير. وكاين les moules ديال الفران هادو حتى هما في الكحل. ها القطعة normalement خصك si هي هادي ديال الرخامه باش ما كيدخلوا فيها لا ميكروبات لا حتى شي حاجة. si تعقم ديك الساعة بالخل، لان شحال دايرين ليها؟ شوفي الكبيرة بلاطو ومنو قطاع، ولكن بلاستيك ياك. لا ويلي رخام. ولكن كنقيس هذه خفيفة. اي اي. Si عندك الصح ثقيلة. شوفوا البنات هاد المقيله شحال كتحمق، ديري فيها الكروفيت هذيك. يكون عندك الضيافة هكا تحطي لكل واحد كروفيت على بيبي. Mamma mia كي bellissima. وكاين moule حتى هو هذاك الكبير شوية. هذا زوين حتى هادو. c'est زوين زوين هادشي كاع ديال الفران كيكون. هذه ديال les soupes، شوفي صفاء كيحمقوا، حطي فيهم les soupes، ديري انت la soupe. وهذه الطنجره حق شحال ثقيلة حتى هي ديال صغيورين. المهم نظره شاملة. حتى هنا البنات دايرين شي soldes في هاد المحابق. كاين هاد الشمع ال rose زوين. دابا دخلنا لاوفيزا البنات، نبداو ب les soldes اللي دايرين فيهم 50%. هنا les jaquets كاينين عاوتاني هادو حتى هما 50%. حقا هادو الموديل اللي العام اللي فات داكشي علاش مسبقينهم 50%. نظرة شاملة. كاين حاجات ب 5 اورو، كاين حاجات ب 10 اورو، كاين حاجات ب 8 اورو. وخصكم تبقاو تبقشوا باش على الاقل تخرجوا في شي حاجة. بصراحة ما عندهمش اللبس، ما كيعجبنيش لبسهم بزاف، كيجيني يعني ماشي ديال l'âge ديال فحالنا، كيكون غالبا ديال البنات هكايا. هادي 70%، يعني شحال غطيح الثمن ما كاينش. كاين هاد الكبوط حتى هو زوين 59 او 60 اورو، غطيح 70%. هذا شوية زوين 3 اورو. فين هي 3 اورو؟ 12 اورو. هنايا الماكياج ديال Essence، عندهم Essence. هنايا كاين زيت البيجامات 7 اورو، كيطيحوا 7 اورو زعما 7 اورو السروال بوحدو واقيلا كنظن، والفوقاني ب 7 اورو، يعني كطيح لكم ب 14 اورو البيجامه. الكولونات ديال البنات الصغار l'âge صفاء بين زوينين، بين 3 حتى 7، بين 3 حتى 3 سنين حتى 7 سنين، وكيبداو من 3 اورو حتى سراول. شوفي هذا شحال زوين 5. كاين هذا ديال الجين، كاين الجين، كاين هذا، شوفي هذا عجبني سخون من الداخل، تلبسيه غير بوحديتو. هذا ب 10 اورو، شوفي شحال زوين حيت سخون زوينين كلهم عجبوني صراحة. كاينين حاجات ب 3 اورو البنات للدراري الصغار هكايا يوميا، زوينين عندهم حوايج الدراري. امير لا، هادو ديال البنات كبار شوية كنظن من 7 سنين الفوق، هما كيبداو من 5 سنين، à partir de 5 سنين. بيجامات دايرين فيهم 70% للدريات، ensemble كيكون. هنا البنات السراول ديال الدراري شوية كبار، كنظن l'âge بين نشوف، المهم كاين 5 اورو، كاين 3 اورو، غير l'âge اللي ما عرفتش ما كتبينش، بين 3 سنين حتى ل 9 سنين، بين 3 سنين و 9 سنين زوينين. كاين 10 اورو، 5 اورو، 3 اورو، زوينين. اللي هي عاوتاني قبيات. وهنا القسم ديال الرجال، باش ما تقولوش كنديروا غير العيالات، كاين حتى الرجال هنايا دايرين لهم ال solde 50%. السراول كاين les jaquets او جاكيطات، هما كاين هادو السراول كيطيحوا ب 12 اورو، هذا 25 déjà كان ب 40، كاين هذا ب 12 على حسب النوعية. هادو دايرين 17 اورو، كاين حتى ب 15. وهنايا جاكيطات دايرينهم 50 اورو، 50% ماشي 50 اورو، هادو كاملين 50%. كاينين هاد القميجات ابتداء من 7 اورو، 10 اللي كيلبس القوامج. المهم حتى هما حتى الرجال دايرينهم ال solde. كاين جينات حتى هما كيبداو من 17 الاورو. وهذا الشيء طبعا nouveaux arrivés، يعني اللي يلاه جايين، اللي يلاه خرجوا. دخلنا لداك المحل ديال King Style and Sport، كيجيبوا les marques كاملين هنايا. طبعا nouvelle collection ما غاديش نلقاو فيها ال solde. هذا عجبني زوين، لا دايرين فيهم ال solde شي وحدين، لكن ال solde كاع الا غطيح شحال غادي طيح. كاين داك السروال دايرين ليه 52، اما هذه غادي طيح ب 80. فيه les soldes عاود، التريكوات كيديروا 15 الاورو، زوينين خفاف. كاين هادو ديال Only كيطيحوا ب 41، دايرين غير 30% البنات، ماشي شي solde. هاد الجاكه زوينة في ال rose فنيونه، واخا قصيرة شوية. شوفوا شحال دايرين ليها. 25، دايرين فيها 50%. هذه كانت 50 غطيح 25، زوينة صراحة عجبتني. كاين هاد ال manteau، كاين هذا حتى هو زوين حمقني. كنت déjà خديت عندهم واحد style بحال هذا طويل على هذا، كان طاح لي غير ب 35، طاح رخيص بزاف. هذا كان ب 89 اورو، 50% غادي يطيح ب 40 اورو، زوين عجبني. كاين هاد الجاكه الاخرى، هما الجاكيتات اللي خارجين دابا ديال زارا وديال بحال اللي جايبين style ديالهم في زارا. هاد la marque ديال Only دايرين ليها 40 اورو، جا فيها 50% ديال ال solde، وكانت ب 80 اورو، زوينة صراحة عجبتني. واخا هادي واقيلا كبيرة شوية، داكشي علاش كتبان زوين. وهكا البنات وصلنا لنهاية الفيديو، الجولة ديالنا سالت هنا. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم واستفدتم من بعض الافكار وبعض الحاجات اللي شاركناها معكم، سواء متعلقين بالديكور او الاواني او حتى اللبس، وتكونوا شفتوا الاثمنه وخديتوا عليها فكرة. يعني كاين اللي غتناسبوا الاثمنه، كاين اللي غادي يتسنى مازال حتى يزيدوا يخفضوا. كنتمنى الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع اصدقائكم باش يستافدوا حتى هما معنا، وتلايكيوه وتخليو لينا commentaire تحت واش عجبتكم شي حاجة في هادشي اللي ورينا لكم. الى اللقاء.